هذا c'est بمناسبة عيد ميلاد صوفيا. ربي يحفظكم ان شاء الله. Merci beaucoup يا عمري. ولا لا، ما لقيتش واش ندير. كل عام وانت بخير. ربي يبارك فيك. هذه ان شاء الله. من كل فريق صباح الشروق. ميرسي. بالانامل تاع حنان. ربي يبارك فيكم، الله يعطيكم الخير ان شاء الله. Merci beaucoup، بارك الله فيكم. هذه قتلتوني خلاص، فشلتوني فشلتوني. كل عام وانت بخير. هذه كانت فكرة شكرا رئيس لكم. التحرير زهور غربي، ربي يبارك وحنا كل فيكم إن شجعنا شاء هذه الله. الفكرة لأنك ميرسي حقيقة beaucoup. تستاهلي. ربي يبارك من عند فيكم إن شاء الله. المشاهدين ميرسي. ومن عندنا احنا. كوني مانيش. نعم، وحنان يعني درنا لها pression باش كملت مسكينة. Merci. Voilà حنان، زيدي باش ربي يبارك نكرموا فيكم ان الأستاذة شاء اللي الله. حقيقة الله يعطيكم تستاهل الخير، merci beaucoup. ويحبوها بزاف الناس. يعطيكم الصحة، ولا غير وتستاهل. أسرتي الثانية تاع الصحة. ربي يبارك فيكم إن شاء الله. شكرا لك. شكرا لكم، الله يعطيكم الخير. ماشي تاع دموع، هذه تاع فرحة. لا لا حنان. ما نعرفش نحبس. خلاص. على كل حال برافو حنان، يعطيك الصحة، عمل رائع ما جدا. شاء الله ما شاء الله، vraiment حاجة ما شاء الله. شكرا يعطيك لك الصحة. حنان، بارك يعطيك الله الصحة. فيك. حنان ما زلتي معنا على كل حال. نعم، وصوفيا نقول الله يعطيك الخير، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ان شاء الله ميرسي ديما beaucoup. متألقة ونجمة ساطعة ان شاء الله. تبقى لي طول حياتي. شكرا لك. ميرسي beaucoup. ربي يبارك فيك. شكرا.